المسافة كانت يعني شوي طويلة ومتعبة بالنسبة لي في البداية، ولكن مع الوقت تعودت على الصعوبات الموجودة. في البداية خيمت في بوسمرة، خيمت هناك ليلة 30 نوفمبر، وبعدها دخلت في المسحبية، وبعدها في محمية العريق. محمية جدا محافظين عليها، بس بغيت أتوجه لهم بكلمة شكر لأنهم يعني هذا شيء يعني يفرح الواحد ليشوف هذا الشيء. فطلعت من محمية العريق، وبعدها اتجهت إلى مشاش بن شافي، وبعدها إلى القلايل. بعد القلايل اتجهت ناحية العامرية، وبعدها قطعت طريق سودا نثيل باتجاه الخرارة، وبت كملت دربي لحد ما بت فيه وادي يلال. وثاني يوم اتجهت لوشير، خط لوشير، ولحد ما وصلت إلى الوكرة. الهواء كان في وجهنا، فمن هذا الشيء اللي صعب الأمر ذاك اليوم. الحمولة بعد كانت شوي ثقيلة في 3 أيام الأولى، كان عندي حوالي 28 كيلو، لأن احتجت يكون عندي الماء والأكل لذاك 3 أيام، وكان عندي حوالي 6 لتر من الماء. فتحركاتي كانت شوي بطيئة. طريق لوشير كان شوي طويل بالنسبة لي وحر، والشاحنات اللي كانت تمر علي يعني كانت تمر وتجر التراب اللي وراها، فهذا يعني شيء كان خطر بالنسبة لي. وصلت الوكرة، قابلني محسن وكلا لايف، حساب وكلا لايف، ولحد ما وصلت إلى الهلال القطري، وذاك كان يوم العالمي للتطوع. فقعدت عندهم وتعرفت على الكابينة اللي حاطينها هناك. من بعدها كان عندي قرار انه اما اخيم فيه الوكرة او ان اكمل الى الثمامة او الى الدوحة. انا قررت اني امر واكمل على الثمامة، لان اليوم اللي بعده كان بيكون بغيت يكون قصير اكثر، ما بغيت الايام كلها تكون طويلة. فكملت إلى الثمامة، خيمت هناك، وتالي يوم إلى كورنيش، ومريت على متحف الفن الإسلامي والمتحف الوطني. دخلت، وذاك اليوم كان شوي طويل بالنسبة لي، لأن كانت عندي إصابة من اليوم اللي قبلها في رجلي الأيمن، حركاتي كانت شوي بطيئة. بعدها اتجهت إلى متحف الفن الإسلامي، واستلقيت على العشب الموجود. يعني كانت يعني شعور رائع. ليش؟ لأن أنا دائما كنت في الصحراء، يعني بعدها استلقيت على العشب، والهواء كان بارد ذاك اليوم، فكان شيء حلو بالنسبة لي. بعدها مريت على سوق واقف، وكانت لي في مطعم لبناني. كانت لي أول وجبة لي في مطعم بعد 3 أيام. كانت لي حمص وتبولة، وكملت المشوار. اتجهت إلى اللقطة، وقعدت ذيك الليلة في بيوت شاب قطرية. خلت العدة هناك. البارحة أنا زرت متحف القطر الوطني، وأيضا متحف الفن الإسلامي، ومتاحف مشيرب، وسوق واقف. وبعدين انطلقت إلى المرخية، وفي المرخية خيمت وراء الحزم مول، ومن هناك انطلقت إلى بيوت شاب قطرية، واليوم عندي زيارة لهم في هذا المكان، ومن بعدها زيارة للمدينة التعليمية والشقب والقصور الموجودة في ذاك المنطقة. كملت إلى المدينة التعليمية،
على أساس أوصل هناك اضطريت أن أدخل في ممرات الحفريات. دخلت هناك ريحت لأني تعبت بعد فترة ريحت، فدخل علي السوبرفايزر اللي كان مهتم في ذاك المنطقة. قال لي ليش قاعد؟ ليه ما قاعد تشتغل؟ قلت له تعبان أنا ما أقدر أشتغل وأنا تعبان. قال لي هو مشكلة. فبعدها قمت وحرك، بس ما أتوقع أنه لاحظ أني يعني كنت مار في هاي المنطقة. دخلت الشقب، مكان جميل، مكان روعة، مهتمين هناك في جمال الخيل، مهتمين بشكل يعني بالتفاصيل كلها. طلعنا هالمجسم، مجسم الشقب، كيف كانت في بداياته، كيف كانت بعد التطور اللي صار. من بعدها اتجهنا إلى مرافق لممارسة ركوب الخيل والتدريب. فأنا تفاجأت أن يقبلون الطلبة هم أتوقع من 4 سنين وطالع، فهم جدا يعني عندهم شغف كبير فيه رعاية التقاليد ركوب الخيل، وأيضا غرسه في الأجيال القادمة. كلمت الإدارة، جابوا لي ثلج، حطيت الثلج في صندوق وحطيت ريولي في الثلج، لأنه ريولي تعبت أول 3 أيام، خصوصا الوزن اللي كنت شايله كان حوالي يعني يقول 26 كيلو. ولكن اليوم الثاني اللي اضطريت ان ادخل فيه في الخرارة واوصل لحد وادي جلال، صعدت يمكن حوالي 220 طابق، لان كلها كانت حزوم ورا بعض. فهذا كان الشيء متعب، مع ان المسافة كانت حوالي 35 كيلو، ولكن الطلعات والنزلات هذه كانت متعبة جدا. اتجهت إلى شارع رفاع، ومن هناك ركبت دراجة وحوالي 9 كيلو طلعت الشارع كامل. فالشكر لدراجة قطر وفروا لي سيكل قطعت فيها المسافة، وكان هذا الشيء يعني نشاط ذاك اليوم، تغيير عن العادة. دائما كنت أشيل الشنطة وأهم شيء، فكان شوي تغيير، فرحت ذاك اليوم. وبعدها اتجهت إلى برزان وتقابلت مع بعض المسؤولين من متاحف قطر، وخبروني أعطوني فكرة عن أبراج برزان. هي أبراج جدا فريدة من نوعها، ومن الشكل والتصميم الهندسي الموجودة هناك، وأيضا هي من المرافق أو من المناطق السياحية للدولة. اتجهت إلى الخور وشفت المعالم السياحية الموجودة هناك، وأيضا كانت يوم قصير بالنسبة لي، ولكن وأنا راد نسيت نظارتي، طاحت مني في الطريق، فاضطريت إني أرجع الخور مشي وادور على النظارة. كان حوالي 8 كيلو رايح وراد، هاي 16 كيلو، فاضطريت ان اعيدها 16 كيلو، فرجعت الخور ورديت. صارت المسافة علي حوالي 32 كيلو ذاك اليوم، مع انه المفروض كان يكون يوم قصير. فتعبت يعني تعب راح، بس حصلت النظارة في الاخير. بعدها اتجهت الى الزبارة. ذاك اليوم كان شوي فيه هواء، تعودت اني اعرف كيف انصب الخيمة وفي الليل بدون ما يكون فيه اضاءة. خيمت هناك وكان فيه هواء ثاني يوم، واضطريت اني اطلع برا على الخيمة في الليل، لان في بعض الاوتاد طارت من قوة الهواء، فطلعت ذاك الليل يمكن 3 مرات. بعدها دخلت في قلعة الزبارة، فكانوا يبيعون باجلة ونخي، فاخذت شوي من عندهم، كان شيء لذيذ.
دخلت المرافق الموجودة هناك وأطلال الزبارة، وتعرفت على الثقافة اللي موجودة في ذيك المنطقة. وثبت هناك لثاني يوم وصورنا مع طاقم التصوير، واتجهت ودخلت محمية الريم. الدرب في البداية كان شوي صعب لأن الحصى الكبار. قطعت حوالي 27 كيلو في 7 ساعات في البداية. غابت الشمس وتبقى لي حوالي 17 كيلو. قبل ما تغيب الشمس توجه لي واحد شغال في له عزبة، فجاني بعصاه وكلب، وكان يسألني يعني جاي من وين، رايح على وين؟ فقلت له أنا عندي رحلة حول قطر أمشي. فقال لي حسبتك نيبالي ولا شيء. قلت له لا أنا قطري. قال لا ما صدق إنك قطري. وين سيارتك؟ قلت له سيارتي في البيت، أنا جايك مشي. قلت له لا مستحيل، قطري ما يمشي. قلت له لا أنا قطري. وطلعت له البطاقة قلت له صدق اللي؟ قال لي أنت قطري وتمشي بعد؟ فقلت خلاص لا عادة تقول إنك قطري ما يمشي. ذاك اليوم كانت عندي إصابة بعد، أثر إصابة على الرجل اليمنى. فباستخدام البوصلة كنت أتعثر في الحاصة في الليل واتجه باتجاه اليمين، وبعدين اضطريت اني ارجع اغير البوصله باتجاه اليسار. وهناك المنطقه اللي انا كنت فيها كانت منطقه منخفضه، فما كنت اشوف الليتات الجماليه، فما دريت اذا هي عنة ولا هي نفسها مدينه الجماليه، لان اضاءتها خفيفه ما في اضاءه قويه هناك. ذيك الليله كانت ليله جميله لانها السماء كانت مظلمة، وكان بمقداري ان اشوف النجوم الموجودة هناك، فكان شيء جدا جميل. بس عدسة جوالي ما تقلد هذه الصورة، بس كان شيء جدا جميل. كملت المسافة كلها حوالي 10 ساعات، وصلت الجمالية ودورت لي مكان اكل فيه لان ما اكلت طول اليوم، والماي تقريبا خلص الماي اللي عندي. على فكرة انا اللي قطعت هالمسافة هاي كلها قللت المخزون الماء، يعني بدال ما اخذ اكل وياي وماي اخذت معي لتر بس ماي، والاكل يعني كلته اليوم اللي قبله على اساس ان سرعتي تكون شوي اسرع من الايام اللي قبلها، وخصوصا اني كنت احتاج ان اقطع المسافة بسرعة، وسرعتي كانت حوالي 5 كيلو في الساعة. من بعد الإجمالية اتجهت بناحية زكريت، وبعد زكريت إلى الشحانية. من الشحانية اتجهت لروضة راشد، ومريت على أم طاقة وأيضا دحل المسفر، ومن بعدها إلى مكينس. تلتهت في الكرعان اللي كانت فيه كسرات، والكسرات الهواء كان يشل غباره والدرب ما كان واضح بالنسبة لي. ثاني يوم اتجهت باتجاه ترينه إلى خور العديد. مريت على عزب موجودة في ذيك المنطقة، مر عليه شيخ وعزمني على العشاء عندهم، فبس اعتذرت له لأن اضطريت اني اكمل. فبعث لي واحد مع تمر وقهوة، وتقهويت وكملت دربي إلى خور العديد، وبت هناك، وهناك انتهت الرحلة. وصلت خور العديد، ولكن لازم اتجه بذاك الجهة لأن السيارة بتاخذني موجودة هناك وشوي مضيعين، فلازم اروح اكون في مكان عالي عشان يشوفوني. كان ودي اطلع الاعلام اللي عندي على اساس اصور وياها، ولكن مضطر اروح هناك. جدا استمتعت بالرحلة هذه، كانت شوية طويلة بالنسبة لي. استمتعت أكثر في المناطق الطبيعية في قطر. عندنا مناطق يعني جهات حماية البيئة جدا محافظين عليها. ارتاح، أحس بسكون في الطبيعة، وأيضا
بطمأنينة موجودة فيها. ثاني يوم بعثت اللوكيشن حق الطاقم الفريق على اساس يجوني ووصلوني بسلامة، وأنا هنا الآن انتهيت من المقابلة. تعلمت أشياء كثيرة في هذه الرحلة، إن الواحد لازم يطلع برا ويكون في أجواء الطبيعة، لأن هذه تهديه من ضغوط الحياة. اليوم يعني يوم سعيد بالنسبة لي، وايد استانست، يعني هذه تجربة أولى وإن شاء الله مش التجربة الأخيرة. العدالة والفخر بالأمل مجدك نما باسم الفضيلة يا قطر. آن الأوان نجني سوا ثمار العمل بعلمنا صرنا الهدى يشهد لنا صحراء وبحر. أحث الجميع اللي حد له رغبة أو أنه يتعرف على هذه الطريقة للترحال يتواصل مع بيوت شباب قطرية أو يتواصل بعد وياي. أنا يعني دائما سعيد بمشاركة جميع المهارات اللي أنا يعني تعلمتها خلال هذه الرحلة هذه. أنا وصلت خور العديد بس ناطر حد يجي ياخذني. أول سيارة انفش التاير عندهم بنشر. هذا الماي المتبقي لدي زين ما شربته كامل، لا يقدر بثمن.